السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بألف خير وعلى خير. في هذا الفيديو إن شاء الله غنحاول نلخص لكم الدرس ديال الاشتقاق بالنسبة للتلاميذ ديال تانية بكالوريا وحتى أولى بكالوريا، حيت أصلا هاد الدرس ديال الاشتقاق كتقراوه في السيزيام، عاد في الباك راه كديرو ليه التذكير. المهم بالنسبة لهاد الدرس هذا راه درس مهم يعني، وهاد القواعد اللي غندير لكم في هذا الفيديو خاصكم تحفظوهم، خاصهم يتحفظوا. المهم نبداو في هاد القواعد هادو. نقولوا ان الى عندك اسيدي واحد العدد ك، هذا العدد ك يعني عدد ثابت، الاشتقاق ديالو دائما ك بريم راه كيساوي زيرو، كيلكو سوا ك يعني كيما كان عدد كيما كان، بحال دابا واحد ولا جوج ولا 100 1000 كيما كان العدد عدد ثابت الاشتقاق ديالو كيساوي زيرو. متفقين؟ و الى عندك اسيدي ك اكس، الى ضربتيه في واحد اكس متغير، يقدر يكون هاد اكس ما تمشيوش عاوتاني تقولوا راه ديما خاص يكون اكس، يعني راه يقدر يعطيو لكم هاد المتغير، يعطيه لك ولا إيكغيك ولا، المهم كما كان. المهم عندك دائما ك اكس بريم ديما كيساوي ك، يعني هذا كتحيدو، هذه خاصكم تعرفوها. بالنسبة نشوفوا دابا إلى عندك إكس أس إن بريم، ياك، بحيث إن خاص يكون كبر من واحد، يعني إن كينتمي، المهم خاص ماشي كبر من واحد، خاص يخالف واحد ماشي كبر من واحد، عفوا خاص يخالف واحد، إن يخالف واحد يكون كما كان إن، يعني يكون حتى عدد كسري. ديما الاشتقاق ديالو شحال كيساوي؟ الاشتقاق ديالو كيساوي إكس إن فوا إكس أس إن موازن إن فوا إكس أس إن ناقص واحد. هذا هو التعبير ديال الاشتقاق ديالو، دائما كما كان إن خاصو غير يخالف واحد. المهم حتى يساويه راه خاص غير، حيت كدير هذا زيرو يعني كيعطيك واحد، كيعطيك هذا، حيت إكس أس واحد، فهمتي؟ إكس أس واحد هو واحد في إكس أس زيرو، عندك إكس حيت هذا هو إكس أس واحد، ياك. الاشتقاق ديالو شحال كيساوي؟ إكس أس واحد كيساوي، إلا طبقت هاد القاعدة كدير واحد إكس أس واحد ناقص واحد، فهمتي؟ يعني كتعطيك هي واحد، الاشتقاق ديال إكس هو واحد، يعني تما فين جات هادي دابا عندك ك إكس بريم، ياك، إلا درتي ليها اشتقاق هادي كتعطيك واحد مضروبة في ك هي ك. دابا عندك نقول لكم شي قواعد اخرين اللي هما مهمين جدا. عندك غاسين دو اكس حتى هو راه مهم، بريم فكيساوي غاسين دو اكس بريم كيساوي سيدي ان سور دو غاسين دو اكس. هادي خاصكم تعرفوها وتحفظوها، ولكن اكس خاصو يكون كبر من زيرو قطعا. عرفتو علاش؟ ياك، حيت ما يمكنش يكون عندك زيرو في المقام، واصلا خاص يكون دائما اكس خاص يكون موجب، اي عدد داخل الجذر خاص يكون موجب. متفقين؟ نمشيو دابا نقولوا لتكن اي و في دالتين عدديتين،
إذا كن إي و في دالتين عدديتين. دالتين هذه واحد جوج الدوال عدديتين. عندك سيدي U، عندك U بلس في بريم، هذه شحال كتساوي؟ U بلس في بريم كتساوي U بريم زائد في بريم. كدير الاشتقاق لهادي زائد وكدير الاشتقاق لهاد الأخرى. إلا عندك أسيدي U ناقص في بريم راه هي U بريم ناقص في بريم. متفقين ياك؟ شوفو الأخرى. ياك متفقين على هادي ياك؟ ولكن أسيدي أنا إلا عندك U ياك مضروبة فوا في بريم، هادي شحال غتكون كتساوي هادي؟ واش غنقولو هي U بريم فوا في بريم؟ غنقولو هاد التعبير؟ لا، هادشي خاطئ. بالنسبة للضرب عمرنا كنديرو بحال هاد الطريقة. الضرب كنديرو U ديك U فوا في بريم، الضرب كنديرو U بريم فوا في، U بريم فوا في زائد في بريم مضروبة في U. هنا كاين الضرب، هنا راه كاين الضرب. فهمتوا؟ يعني ما كنديروش بحال هنا، بحال زائد زائد وناقص حالات بوحدهم، والضرب والقسمة حالات بوحدهم. القسمة إلا عندك U على في، هاد U في ديما كيتخلو ليا. هادي شحال كتساوي هادي؟ ولكن هنا خاصك تقول أن ضروري خاصك تقول أن في يخالف زيرو. هادي شرط باش هذا سيدي كدير واحد الكسر، كسر كبير، وكدير U فوا في، كدير هكا ناقص في فوا U ياك. ولكن سيغ في كاري، ولكن كدير هنا بريم الأولى وهنا بريم، يعني كدير U بريم مضروبة في ناقص في بريم مضروبة في U. كدير U بريم مضروبة في ناقص في بريم مضروبة في U على في أس 2. نتمنى يكون هادشي واضح. هادو قواعد خاصكم تكونوا عارفينهم، وحتى صحاب السيزيام خاصهم هاد القواعد يضبطوهم. نمشيو لواحد الحالة خاصة. إلا عندك إلا بيتو تخدمو ما تبقاوش تخدمو بإكس ياك، خدمو بإي يحسن. واحد الدالة إي، يعني إلا بديت دير واحد كا فوا إي بريم شحال غتساوي؟ يعني إلا درتي ليها شليغة هو كا مضروبة في إي بريم. حيت هادي فين جات؟ هادي جاتنا من هادي، جاتنا من هادي، لا جاتنا من إلا درتي لهم الضرب ديالهم، حيت هنا كاين الضرب. حيت إلا جيتي لهنا، إلا بغيتي تطبق هاد الطريقة اللي طبقو هنا غدير كا بريم فوا U بلس U بريم في كا، و كا بريم راه قلنا أي عدد ثابت الاشتقاق ديالو كيساوي زيرو، يعني هادي كتساوي صفر، كتشيط ليك U بريم فوا كا اللي هي هادي. نتمنى يكون هادشي واضح. نمشيو المهم، إلا بيدي ما تبقاوش تخدمو بإكس، خدمو بإي، واحد الدالة بصفة عامة. بحال دابا إلا عندك U أس إن بريم راه هي إن U بريم
يو أس إن موان زان. هادي الطونسيل هادي ديما كيتلفو فيها التلاميذ، خصوصا هنا فين كيتلف بنادم، كيجي كيدير هادي نضربو في هادي ناقص واحد وكينسى هادي الطونسيون راه كدير المشاكل. خاصكم هادي تعقلوا عليها، حيت نطبقوها على اكس ياك، واش كنطبقوها على اكس اس ان بريم شحال كتساوي؟ راه هي ان فوا اكس بريم فوا اكس اس ان موان زان. هادي قلنا ان اكس بريم، حيت اكس بريم عنده الدرجة غير واحد، يعني الا درتي ليه الاشتقاق، حيت اكس الا درتي ليه الاشتقاق هو اكس اس واحد، ياك درتي ليه الاشتقاق هو واحد هو اكس اس واحد ناقص واحد. المهم راه هنا فين جات راه كتساوي واحد. هنا فين جات هادي علاش كيتساوي هادي، حيت هادي شحال تمام، هادي كتساوي ان هاد اكس بريم كيساوي واحد، يعني كيشيل لك اكس اس ان ناقص واحد. ولكن نتوما الا مشيتو حفظتو غير هادي، ياك الا مشيتو نتوما حفظتو غير هادي ونسيتو القواعد ديال، حيت هادي هي القاعدة العامة ديالها يو اس ان، هادي هي القاعدة العامة ديالها، يعني هادي اللي غتعقلوا عليها احسن، هادي راه غادي تستنتجها من هنا. المهم هادو غير طرق باش تعقلوا عليهم، راه كل واحد والطريقة ديالو، كل واحد والطريقة ديالو. نشوفو دابا غاسين دو يو، غاسين دو يو بريم هو شحال كدير؟ هو كدير يو بريم سيغ دو غاسين دو يو. ها هي هادي حتى هي خاصكم تعرفوها، ردوا ليها البال. كدير هنا يو بريم العكس ديال اكس، حيت اكس بريم، حيت هنا راه هاد واحد هو اكس بريم، باش ما تقولوش راه علاش هنا كيديروا واحد هنا. هادي خاصكم تعرفوها وتعقلوا عليها، حيت هي قاعدة مهمة حتى هي. نشوفوا القواعد ديال، المهم هادو هما الأغلبية ديال القواعد. نشوف حتى ديال السينوس والكوسينوس. بالنسبة للسينوس واحد يو بريم شحال كتساوي؟ ديما في السينوس والكوسينوس ديما هادي خاصكم تعرفوها، كتخرجوا هو الاول هاد يو كتخرجوها لبرا، كديروا ليها يو بريم ياك، عاد كديروا اشتقاق ديال هادي في الداخل ديال هادي، اشتقاق ديال هادي ولكن يكون الداخل ديال هادي يو بريم. هادي يو بريم شنو هو الاشتقاق ديال السينوس؟ هو كوسينوس يو، هذا هو الاشتقاق ديالها. وهاد السينوس والكوسينوس راه غندير لكم واحد اللعيبه باش تبقاو عاقلين عليهم. عندك دابا الدائره المثلثيه هي هادي، هاد الديوج عليها ما كنعرفش نرسم مزيان. هنا كاين الكوسينوس وهنا السينوس، سينوس اكس كوسينوس اكس ياك. سينوس اكس هذا المحور فيه سينوس كامل، وهذا فيه كوسينوس. هنا كاين زيرو، هنا بي سيغ دو. المهم هادشي ما كيهمناش. دابا نجيو للاشتقاق. الى بينا الاشتقاق ديال سينوس اكس ديما كتمشي هكا، كيعطيك كوسينوس اكس. الى بيتي الاشتقاق ديال كوسينوس اكس كيعطيك ناقص سينوس، هنا راه كاين ناقص سينوس اكس وهنا راه كاين ناقص كوسينوس اكس. هكا باش غتعرفوا، هذه طريقه
ديرو هاد السهم هكا، ها هو شديه، هذا هو الاشتقاق، كيدور هكا، عقلوا عليه. يعني السينوس كيعطيك كوسينوس، كوسينوس كيعطيك ناقص سينوس، ناقص سينوس كيعطيك ناقص كوسينوس، وناقص كوسينوس كيعطيك سينوس اكس. هادو قواعد عقلوا عليهم. سينوس هو هذا كوسينوس، كوسينوس اي بريم، كوسينوس اي بريم شحال كيساوي؟ كيساوي سيدي اي بريم، نديرو اش غادي اي بريم، شنو هو الشي غادي ناقص، كنضربو هنا ناقص سينوس اكس. شي بسيط. راه الرياضيات راه ساهله، اي واحد كيقول لك راه صعيبه راه غير ما كيبغيش يخدمو صافي. الرياضيات راه ساهله. الاشتقاق ديال الطونجونت هي الطونجونت تا هو طونجونت اي بريم، طونجونت اي بريم تا هو راه هو اي بريم مضروبه واحد زائد طونجونت اي او كاري. هذا هو الاشتقاق ديال طونجونت اي. طونجونت اي كيساوي اي بريم عامل لي ان بلس واحد زائد طونجونت او كاري ديال اي. المهم هذا هو الاشتقاق ديالها، حفظوه، خاصكم تحفظوه تعقلوا عليه. ولكن اي شنو هو الشرط على اي؟ غيكون واحد الشرط على اي ياك، اي خاص تخالف بي سيغ دو بلس كابي. هاد الشرط هو حيت اصلا الطونجونت غير معرف في بي سيغ دو بلس كابي. في هذا المحور، هذا المحور هذا طونجونت ما فيهش، غير معرف فيه. هنا فين جات هاد الشرط هذا. المهم هادشي اللي كاين في هاد القواعد ديال الاشتقاق، يعني تحاولوا تعقلوا عليهم كاملين، راه تحتاجوهم. هادو ديما خاصك يكونوا عندك في العقل ديالك، ديما خاص تكون هادو عارفهم. هادو هما الباجاج ديال الاشتقاق هو هذا، حيت هذا هو الباجاج ديال الاشتقاق ديال الباك. حيت الباك غديروا فيه الاشتقاق، غيكون فيه الاشتقاق فيه نقطة، قابلية الاشتقاق فيه نقطة، المهم داكشي بحال هكا. هادو خاصك تعرف هو الاولى، هادو عاد دائما المات كتعرف، خاصك تعرف داكشي اللي فات عاد الشي اللي جاي. يعني ديما خاص يكون عندك لاباز، ولاباز ديال المات راه هو من 7 من. المهم خاصك ديما من دوك الدروس ديال 7 و8 و9 داكشي كامل خاصك تعرف ليه. المهم هادشي اللي كاين في هذا الفيديو، نتمنى تكونوا فهمتوا شويه، نتمنى نكون فيدتكم خايب شويه. يا الله نقول لكم السلام عليكم، نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله.